السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في مقطع جديد لعبة Party Panic مع شباب Falcons. مقطع جميل ان شاء الله تستمتعون فيه، وخلونا نبدأ. يلا جاهزين؟ حط ready انت، حط ready رايد. بسم الله بدينا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. كيف ترمي؟ ايه يا عيال ايش السالفة؟ ترمي على البيوت، ترمي على البيوت. هذا مربع بس ترميها صح. ايش هذا؟ وين احطها انا؟ والله العظيم اني مصدع انا. ضاعت الهدايا والله، راحت يا عيال والله. ايه لا يكون ابو عبير، ابو عبير تكفى، شوف يمديك تطلع من يسحبه. ما يبين بس اقدر اشيل رتبه. ولا يمديك تضغط start باللعبة يا عيال؟ ما يمدي. لا لا. مليون 450. 650. Let's go. يا ساتر انا 200 بس. Easy يا حبيبي easy. دقيقة طيب دقيقة فواز وين؟ Start start start. جاهزين لل round الثاني؟ ترى ما زلت في المقدمة يا شباب. ايوه ال round الاول يا جماعة الخير صارت مشاكل. بس يا اخي فواز طلعوا وانا ولا فهمنا اللعبة ولا فهمنا الشرح. اي يا اخي ما تصريفات. صالح صالح اشرح لنا. ها شوف فوق على اليسار يقول لك اكثر واحد عنده التاج اكثر وقت هو اللي ياخذ نقاط. حلو تمام مدابج. يلا مدابج بسم الله. خلوكم ضاغطين X نبدا. يلا يلا. السلام عليكم. هذه عرفتها. حيا الله. يعني تضربني انا، هو اللي ياخذ التاج. تضربني انا. حيا الله شباب، يا مرحبا يا مرحبا بالجميع. ما اقدر انط. راح راح بودن وراس الكبير ابو فرحان. احشروه. هات هات. السلام عليكم، نشوفكم على خير يا عيال. يا عيال انا باخذه. والى هنا الى الملتقى، نراكم على خير ان شاء الله في حلقة اخرى، في حلقة اخرى ونجيبكم. لا كيف ضربتني من بعيد؟ اودن كلب، اودن ساكت ما اقدر اقوم. معليش كيف كذا؟ والى هنا نراكم على خير. 9 ثواني نقاطي 1000 يا شباب. انا خلاص ما عاد اقدر ازود اكثر من كذا، فيلا مع السلامة. بس انا راضي، خلي معي عشان انا راضي، انا راضي. رايد فرحان بالصاروخ اللي معاه. Easy يا عيال والله العظيم قهر. انا الثاني يا عيال، انا الثاني يا اخي والله قهر، والله قهر. والله عارف اللعبة صالح هنا ينام على اللعبة. والله شرحت لك قبل ما نبدا. تعال يا رجل تعال انقلب بس. ابشر. اللي بعده اللي بعده. شرح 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 شرح. هذه بس يمين يسار تحت يمين تحت. طيب اضغط، شوف فوق يقول لك stay alive، خلك حي اكثر ما تقدر، قد ما تقدر، ولا تخلي الشبح، في شبح يلحق، ابعد عن الشبح. وترى اللي يموت منه ويتحول شبح يقدر يذبح. ودن تسمعني انت ولا قاعد تهبد؟ لا اسمعك انا بصير شبح وبشقكم عليك. يلا ضاغط ضاغط. ايه ضغط ضغط. طلع انا اللي اتاخر من اليوم. ايه يا اخي كالعادة. يلا بسم الله. الا عيال الا انا ماني، انا راقد، انا ميت ليه؟ ايه رسبنت ميت. ايه وانا رسبنت ميت بعد. تعال بودي تعال خلينا نحدد. قدرة ربنا دي انا مش عامل والله غش، والله غش. تعالوا تعالوا ودن تعال توكل على الله. باقي فواز، تعال فواز. احشر احشر. كيف يا اخي ليه رسبنت ميت؟ هذه سنابه والله، سنابه مو ب game والله. شورت هذا يا شيخ. ايش ذا؟ كيف محمد دودو خذ الاول يا عيال؟ X X X X X X من اللي بعده. والله يا عيال صالح والله فرق يا عيال، تكفون نقلب عليه. اللهم لا حسد. طيب يقول لك اركض قد ما تقدر، واذا ما ركضت بسرعة ترى بياكلك القرش اللي قاعد يلحقنا. تمام؟ الموت. تمام. يلا لا يكون نفس بيبسي مان، كاميرا من قدام. ايوه اتوقع. الموت. وفي صناديق تجي من قدام ترى. يلا keep up بسم الله. ضغط ضغط X ضغط X ضغط X ضغط X. اخري فواز ابن الذين. لا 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 لا. ايه انا رحت له. شوف الرايد، شوف انا رحت له يا عيال، رحت له، رحت له يا عيال تكفون. لا ايه شوف انا عند الكاميرا، عند خط النهاية يا حبيبي. حلو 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 يا رايد، حلو يا رايد. لا ما اقدر. يا شوف اوبس كيف معرق يا عيال. اللهم لا حسد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شوف اودن نفس ارقامي. كيف اودن نفس الرقم وهو وراه؟ موت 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 يا حبيبي موت. صدع اودن والله انه صدع. قاعد يرجع اودن صدعت. ابوي صعب والله، اصبع يعورني. 4 ثواني. لا يا اخي لا تصير زيي. والله صمل اودن. يقلع ام الحط. طيب انا قدام هو والله صمل. تعادل تعادل لكم يا اخي، هو ورا انا قدام. كيف؟ خفيف يخسف يفوز علينا المعرق يا عمي انقلع. لعن وراه طربلنا هو. يلا يلا X X X X. يلا يلا اصبر شوف ال game اللي بعده. يقول لك fight don't get knocked out if you do you will lose points. يقول قاتل ولا يغمى عليك. حلو. اذا اغمى عليك بتخسر نقاط. بس نقاتل مين؟ قاتل بعض اكيد طبعا. ليش؟ اوه حلبة. اوه مصارعة. لا يا اخي، ليه يا اخي؟ في بوكس يلكم. الله لا يوفقه. لا نضارب بعض، لا احد يلكمني، في بوكس يلكمنا. صدق يا عيال في بوكس يلكمنا، صدق اصبروا. يلا هاي يا عيال البوكس. يا فواز يا زفت. يا عيال الوضع يا عيال، يا عيال كل واحد اذا طقيتكم اخذ نقاط. لا يا الله. رايد تعال. يلا بس يلا يلا. انقلع ابن الذين. يا عيال تكفون صالح في الصدارة، رحمونا. ايش تطق؟ كيف ضربتني؟ شلاق هذا؟ الجرين صار لاق لعين. لكم والله ينبرشت على راسه. كيف ضربني؟ احسب 100. يا عيال البوكس ذا يجلط. لا لا اودن 800. انا طول اللعبة مغمى علي يا عيال كذا يا عيال. من هذا؟ القم يا اوبل صفر. ما لكمت احد. لا والله لكمت واجد. انا الاول حبيبي. يا عيال جبت صالح، ما عليكم، جبته كابوسه كابوسه كابوسه. انزل انزل انزل. الاخير مو معقول والله العظيم، مصيبة. خلنا الاخير، ما في محتوى. طيب. ما سويت شيء انا. المرحلة هذه احنا محروقين وفي مويه، لازم نمر تحت المويه عشان تطفينا. اكثر واحد يطفي نفسه هو الفايز، تمام؟ يلا. وترى المثلث اللي هو ال Y في يد الاكس بوكس يشوت. اللي هو بال keyboard ايش؟ والله ما ادري، المفروض طلع عندك، ما ادري. المثلث ايش يسوي؟ يشوت. اشوت مين انا؟ شوت من بعض، خلوكم تحت المويه. يا اخي لا احد يطقني يا اخي، خليني يا اخي شو اسمه؟ لا احد يضارب. يا الله اصبروا يا عيال، خلونا نتوالف، صدق يا اخي ابو اودن يا غثيث. فواز يقول خلونا نتوالف، شو اسمه رايد والكمني. اودن انقلع. يا عيال من ال 400 صالح يا ابن الذين 400. يا عيال والله العظيم انكم ما عندكم شيء اسمه توالف. يا رايد يا زفت. والله مو انا والله ان انت ابو صاروخ. شوفه شوف انت اللي تبدل. شوف انا انتقمت بس. يا عيال اقطع ام اللعبة الزق. اودن انقلع. اودن انا 1000 توكل. يا ويلي هو مغمى عليه فهد. رايد 700 شلون؟ رايد 700 شلون؟ كيف من كثر ما تبقس يعطوني بوكس وطيع عند المويه. طيب اوه هذه حلوة. احنا في شباب ركزوا لا احد يلكم. احنا في سيارات بنكون طيب. طالعين من طلعه ورانا بركان يلحقنا. الطلعة هذه فيها اشواك بتجينا، لازم نضغط X او دائرة عشان ننزل. ال X يقفز، الدائرة تنزل. في اشواك تجي من فوق، في اشواك تجي من تحت. واضح؟ تم. yep يلا خلوكم ضاغطين X. انا عندي هالمرة في shift فالله يستر. ما عليه ما عليه ما عليه. شوف جرب نط ودائره، شوف نط دائرة، جرب بس. nice nice nice. اصبر. انزل. والله انكم تلكمون ليه؟ صالح بس يا حبيبي. ايه صدعت انا. لا انا مت. اودن يا عرق. يا عيال اودن معرق والله انه عرق. اودن جيد الالعاب مت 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 مت. والله جيد. والله اودن مو طبيعي. ايه سيارة فواز صغيرة. اودن المشكلة عندي قاعد تتلكم، كيف قاعد تفوز؟ ايه مقلتش من كثر ما هو معرق على اللعبة. فواز عداه. لا من فاز؟ اودن يا عرق يا اودن. يا شوف الفرق اللي بيني وبينه. القم يا هطف القم. 7 بس، فرق 7 نقاط بينكم. مع ذلك ما راح تعديني، ما راح تعديني. قرب والله قرب والله قرب. يلا X X X. لحظة لحظة نشوف المرحلة. خلينا نشوف الشرح. الحين في حجارة تطيح من فوق، شو اسمه هذا، انهيار ثلجي، احنا نبعد عنها بس. يلا تم. خلوكم ضاغطين X. يلا بسم الله. علمتكم، لا احد يقول ما علمتنا. يا ساتر. يلا بسم الله. ما في تلكيم، ما في تلكيم، وخروا. ما في تلكيم يا عيال، احد يطق الثاني، تكفون خلونا نلعب سيرتين. ركز على شخصيتك وابعد عن اللقافة. بس. الله يسعدكم بالصراحة. سهل يا اخي ذا احس. ايه اصبر احس بيجي صعب مرة. من اللي فواز؟ فواز ما يشوف. فواز ترى تقدر تلكمنا انت الحين، شفت تصير تطيح من فوق انت. من الاحمر الزفت. فواز! اما باقي انا بس. let's go. متنا يا ولد. باقي انا. ترى تطيحون كحجاره فتلفوا علي، يمديكم تلفون علي. اما فواز يا كلب. الله لا يوفق العدو. يا اخي اوبلز يا عيال، ما علمنا الوسخ، ما علمنا. اخرب اللعب يا عيال. اخرب ليش؟ ايش سويت؟ يا اخي عارف يلعب مرة. انت اقرب واحد لي، فرق 1000 بيني وبينك. طيب الان الحين سباق بس في مكان جليدي، نزحلق ترى. جوي بس ركض ونزحلق كذا سباق. اسهم يحتاج تركيز بس. بس اسهم بس او بالجير يعني. طحت انا. حلو. طحت. لا عكست انا، يقلع ام الحالة. ارحمني ارحمني. لا فوز وصل ابن يعني مو منطقي. ياو. لا لا لا، حسبي الله ونعم الوكيل. رايد يا تدفني، رايد تدف يا عيال. كابي كبير قسم بالله ما في تواصل. بالله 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 بالله. لا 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 يا رايد ركز تكفى. الله يلعن يا عيال ما وصلت اول واحدة صفر. يا بس يا بس يا سبحان. استغفر الله يا ولد، استغفر الله. لا يا اقسم بالله. اودن صفر. صفر ولا شيء. يقول انا كابوسك يقول. طيب الحين يقول لك لا تنفغص من ال spikes اللي تطيح من فوق. استخدم ال shadow اللي هي الظلال عشان تكون امن. ترى ما اعرف هذه الصراحة. ready ready شباب. ready اخر واحد. رايد ready. يلا يلا يلا. ايش هذا؟ stay alive، خلك حي. okay. شوف الدواء هذه على شكل، على شكل. ايه nice nice، بسيطة سهلة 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 سهلة. والله والله احسها سهلة، احسها سهلة، احسها سهلة. لا حد يدف. طيب لا حد يدف، لا حد يدف. شوفوا صالح وينه والحقوه. زحمة ترى زحمة، في واحد لقم منو؟ انا رايد يا معفن، رايد يا عرق. رايد فاز. بس رايد، بس رايد، رايد ترى اذا طولت تجمع نقاط اكثر. طول خذ راحتك. يا رايد يا عرق يا كلب. والله قهر ورب الكعبة لو اني مجمع لي 1000. والله العظيم ما مت الا من الزحمة، الله يقلع ام الحالة. انت بس تنبرش علينا. طيب رايد ما قلت لهم معلومة، الفوز من كم؟ من 10,000. ايوه اللي يوصل 10,000 الاول هو الفايز. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. انا واحد بوصلها والله. شوفوا فوق على اليمين التحكم، احفظوا التحكم قبل ما نبدا. الان وشو؟ نجمع دجاج، كل واحد منا له مربع باللون حقه، يحط الدجاج في المربع هذا. تمام؟ A Y A Y. ترى في shoot اللي يبغى يشوت، في نط، في box، في لا تعلم ابو ودنا يشغلنا. وبالدائره يا رايد، بالدائره راسه ابو فرحان. بالدائره تمسك الدجاج رايد. ها؟ yep يلا بس تعالي بس يا حبيبي. من اللي كمني يا اخي لا تلقم. يا عيال وش اللي ياخذ؟ وش اللي ياخذ؟ دائرة مكتوب. اي خدت تقول ضاغط دائرة اظن. اي والله من سرقها مني. يا عيال شو ارميه؟ يا عيال شلون اشيلها؟ ما اقدر اخذ. هذا مو بيتي، انا وش لوني؟ اودن يا غبي، هذا لوني انا، انت رايح لوني. الله لا يوفقك دجاجة تعالي. انتبه للالوان يا عيال. انا وش لوني؟ انا وش لوني؟ هنا والله توني انت. انا حطيت واحد الاودن، انا وش لوني؟ يا اودن يا والله ما ادري وش لوني يا عيال. ترى والله سهلة. لا خلاص تسرق تكفى. يا اخي ما ادري شلوني يا عيال، ما ادري شلوني والله. قهر يا عيال ما ادري والله ما ادري. قاعد احط هنا عنده. يلا بسم الله حط. والله العظيم قاعد احط دجاج في لون اودن احسبه انا. كلام الحالة. الزبدة يقول في رؤوس طايحة من السماء جمعها وخذ نقاط. يلا والله قهر يا عيال، اي شيء فيه الوان امنعونا. ما اعرف لوني وشو. اودن اختار نفس لوني قريب. هذه خدعه. ايش؟ وش اسوي الحين؟ راس ازرق. شو اسوي الحين؟ تاخذ الازرق؟ شو في الازرق هنا؟ وين راسي؟ يا حبيبي بس اي يا لون حبيبي. صح ولا؟ والله ما ادري يا عيال، اللعبة ما عجزت افهمها بس. يا عيال اللي يطق اقسم بالله نكسر حوضك. كذا بس. انقلع يا رجل. يا اخي ارحمني ارحمني. رايت الزاوية احس ما بنشوف. انقلع انت فوز بعد. رايت قمت تعال انقلع يا رجل. يا عيال الضرب يخلينا ناخذ فلوس ولا ايش السالفة؟ عجزت افهم. اي والله صالح عشان كذا يضرب صالح يا اخي. لا والله ما والله ما ادري، والله علمنا يا اخي. والله ما ادري، والله ما ادري. شوف انت الاول دايم ياخذ كل شيء وبعدين لاني اجمع الرؤوس، اجمع الرؤوس. شكرا شكرا يا حبيبي. تعال القم انت والله طلع الوضع ضرب. لا يا اخي تجمع الرؤوس مو ضرب. اخي والله نطالب بدون صالح. صادق حبيبي. اعطيتكم game قبل شيء ما سويت فيه ولا شيء. الوان ما اعرف الوان. طيب الان الوان الله يعين. يقول لك جمع اللون حقك وحطه في المسار حقك وتقدر تخرب. وتقدر تخرب يا اخي. انت اخترت لون قريب مني، حرام عليك والله. اسف والله. Sabotage your opponent by placing bombs. فوز حط ready. يلا يلا جاهزين. ترى يقول لك تقدر تاخذ قنابل وتحطها في مسار اخوياك عشان تخرب عليهم اذا تبي. طيب رايد اوبز انا بعلمك شلونك على طول. لا تكفى. والله ثق والله بعلمك. اي والله تكفى، والله تكفى، علمني انا اي واحد. انا اخر شيء يسار صح؟ انت اخر شيء يسار. اي يلا حلو. انا شو اسوي الحين؟ جمع روسك. دائرة اللي ياخذ دائرة. وين لوني؟ يا كلب يا اودن، اخذت قنبلة صح؟ شباب وين لوني؟ مش ذا. شباب والله ما ادري. شكرا اللي حط لي يا عيال. الله يسعدني، اشكرني يا اخي. شكرا الله يسعدك. اودن تعال والله تلقم يا كلب. خذ القنبلة هو. اودن يا زفت. حقتي تعال يا ولد. يا عيال اللي يشوف له حمراء على طريق بالله يحط لها هنا. يا اودن والله لونك يشبهني. تعال انت. ما اللي حط لي لون ما ابغاه، مو هو بذا حقي. يا عيال والله lag. والله ال lag من قبوعك يا اودن، خربت علينا ام ال game. يلا GG يا شباب. اخي ذا ارحمنا يا اخي، والله ارحمنا يا اخي. هذا وانت تحط قنابل عندي. رايد ما عاد اسمع لك صوت يا رايد، ما عاد. حنا وش ذا؟ طيب اسمع، تدري باقي لي 1500 فوز؟ رايد وين يا عيال؟ ما ادري. رايد موجود. انا موجود. ال game هذا يا جماعة الخير avalanche، يقول لك انهيار ثلجي، وننزل حنا نزول وفي انهيار ثلجي، اللي ينحبس بس. يلا بسم الله. القرد هذا اللي نطط والله لو ما تقر يا اخي والله ما يا عيال ذكروني بال ready، ترى انسى ال ready، طلع. يلا بسم الله. مع ال ready راح. نزول. تكفى ارحمنا، تكفى ارحمنا. ما اشوف، انزلوا اللي فوق، البطيئين اللي فوق انزلوا. رايد ارحمنا انزل. ما اشوف، انزلوا اللي فوق يا عيال، انزلوا يا اخي، خلوكم عاركين يا اخي. وش المستوى؟ اخي انزلوا يا اخي، ارحموني يا عيال. وين في؟ لا وخر والله ظلم، ليش انا مت ولا؟ اخلص. الله يخرب بيته وطاني. اقدر انط والله توني ادري. صالح يقول ما اشوف وينزل ينزل والله ما اشوف طريقي. شوف فواز الزفت، فواز تكفى ال FZX، تكفى ال FZX، شربي FZX الفالكوناوي. وصلنا الاخير. يا عرق يا عرق يا كلب. والله ال FZ الفالكوناوي. اخ معرقين. 9500. ليش انا ما انزدح؟ ثلاث اطباق ذي الجاتوه. انا ما انزدح ليش؟ لا تاخذ. Ghosts are haunting the house, shoot them. الحين يقول لك في اشباح، دقيقة، في اشباح في البيت فاطلق عليهم. Nice. ابشر بي. طيب وش هذا؟ وش اطلق على الاشباح. طيب وش اللي يطلق؟ كيف تلفون؟ شو اللي يطلق بالضبط؟ Space يا عيال. منطقي. توني ادري يا عيال، والله توني ادري، والله توني ادري. شوف ذا on fire صاير. منو ذا؟ محمد اودن. اودن 800. جنون يا عيال، تقهر. شخصيته مولعه بعد. 1000 وصل 1000، خلاص ما عاد تقدر تعدي حبيبي، خلاص وقف. رايد 240 270. يا اخي اللي يطلق وشو X فعلا؟ يا اخي والله ظلم، والله ظلم، والله ظلم. بس 1000. يلا ما علينا، فرحان فرحان فزت. يلا مو مشكلة، انتهى ال game، عندي الفوز. قهر كذاب. انا فزت خلاص 10000. اي والله قهر. والله ظلم يا اخي، والله ظلم يا اخي، والله اللي خرب اللعبة اودن، راسه كبير وما اشوف. يعطيكم العافية يا شباب، شكرا لكم على المشاهدة، اتمنى انكم استمتعتوا بالفيديو، لا تنسون تعملوا بزر ال like، تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات اذا تبون مقاطع اكثر من هذا القبيل، اكتبوا لنا تحت في التعليقات. شكرا للشباب على المشاركة، قنواتهم تحت في الوصف. السلام عليكم.